Des mois ال business تاعك يكون يمشي top، و des mois يكون calme وما كانش جديد. واسوء حاجة هي jamais تكون على بالك واش راح يكون الشهر الجاي. هذه يعيطوا لها l'imprévisibilité، ماشي زهر، ماشي مليح. وروح نعطي لك الحل. كامل les business ال B2B اللي ناجحين واللي دائما يسكيليو، toujours عندهم حاجة واحدة يشتركوا فيها: ما ينوضوش le premier du mois وهما يسقسيو منين حيجيوهم le prochain client. راهم déjà عارفين، parce que ال pipeline تاعهم راهم معمر، مدوكيمونتي، ومجينيري des prospects qualifiés ب un plan prédictible. هاد le cycle تاع des fois كاين، des fois ما كانش، اللي راك عايشو دركا، هو ال résultat direct بلي ما عندكش un système اللي يجينيري لك des prospects qualifiés toujours. كي تكون مشغول تليفري les clients اللي كاينين، حتى واحد ما راهو يعمر في ال pipeline، وكي الخدمة تنقص تبدا تجري موراهم. بما انك انت اللي تجري موراهم وانت في position besoin، دير في بالك بلي jamais راح تلحق الاحسن résultat. Un système de génération de prospects structuré يمشي toujours في l'arrière-plan، soit راك مشغول ولا لا لا، حيجينيري لك des appels qualifiés، des prospects qualifiés مع des décideurs réels اللي عندهم budget، عندهم ال besoin، وعندهم l'autorité باش يسينيو ويخلصوك. وهذا الشيء indépendamment على واش راهو يصرف في الشهر تاعك دركا. وهذا هو الفرق بين business راهو يكبر و business راهو يمشي قيس قيس. واحد عنده une machine والاخر راهو يستنى في المكتوب. وهذا ال système اللي حيخلي ال business تاعك vraiment يسكيلي هو اللي مختصة به شهراتي، شركة spécialisée في la génération de prospects في الجزائر. حنا ما نديروش sponsor برك، حنا نبنيو la machine اللي تخلي le revenu تاعك prédictible، ماشي une surprise في la fin تاع كل شهر. اذا راك محتاج هذا ال système، عمر ال formulaire اللي راهو لتحت، قول لي شنو هو le type تاع ال business تاعك، واش المشاكل اللي عندك والهدف ديالك، وحنوريو لك exactement كيفاش راح نبنيو لك هذا ال système وكيفاش راح يرجع ال business تاعك من على 6 شهور. سلام.